سموه ب70، سموه السوق اللي فات ب70، سموه درك ب40، واللي سموه ب100 ما يسموا فيه ب70. السوق كيما هك ماشي. انا طالب فوق 25، عندي مازدا طالب فوق 25، وكاينين مزدة هنا سموهم في السوق اللي فات ب180، يسموا فيهم البرة ب80.